المدير. صحيت، يا سلام المدير. وحنا يا خويا صديقي نطلب منكم اليوم انه تكونوا في 21 وتعطونا النغمة الرائعة وتكونوا كامل الحنجرة الذهبية ومطربين الشباب الصاعدين. اسمعوا معايا، خاطش انا l'équipe technique قالوا لي بلي اليوم justement المدير تاعنا اليوم l'anniversaire تاعو، اي بالتالي غنوا له سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. merci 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 merci. يا سلام، بصح اخويا المدير راك كبير، مازالك ديري les anniversaires، راك كبير يا صاحبي، وش بيك هكذا؟ ان شاء الله سيدي تحصل على للمدير. يا سلام، شحال دار؟ شحال؟ 18. طابونه ما طيبوش تقول لي 18. صحيت، déclaré retard قال لك. بمناسبة عيد ميلادك أستاذ المدير، البنك يتكرم عليك بمبلغ خيالي بحيث هو يقول شحال؟ صحيت، 250 ألف دولار راهو يبيريهم لك في ال compte، وشنو حالهم لك في واحد البنكة في أفغانستان في كابول، قال لك روح ترفدهم يعطيك ال mot de passe، لازم شنو تروح en personne كابول، ادخل قال لك من واش يقول لهم؟ قولوا بعثني ال banquier تاع الجزائر، c'est bon هاك مريقلي في كابول حطهم لك. mais نعمة يا خويا، بالك ما يوليش هذا، لا نقول لك من البنكة ما يفوتش. C'est bon تما يديروا له انفجار بوم. صديقنا تهلا لي.